السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم إن شاء الله مع فيديو جديد ومع وصفة جديدة. الوصفة ديال اليوم إن شاء الله هي وصفة فعالة طبيعية للسعال السعال أو الكحبة كيف ما تنقولوا. بالنسبة لهذه الوصفة نحتاجو فيها المقدار اللي بغيتو ديال التين المجفف أو الشريحة، ثوم وزيت بلدية. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بألف خير، ولقاكم في صحة جيدة، ولقاكم في أحسن الأحوال. وندوزو إن شاء الله الطريقة ديال كيفية الاستعمال هاد الوصفة. بالنسبة لهاد الوصفة كناخدو المقدار اللي بغيتو ديال الشريحة، تغسلوه مزيان، تمسحوه، والثوم تا هو كتقشروه، وكنشدو الشريحة كيف ما واضح عندكم في الصورة، تنحيدو هذيك النباتة ديالها، وكنفتحوها من الوسط كيف ما واضح عندكم، تنقلبوها كيف الشكل ديالها من الوسط، وكنديرو فيها ثوم من الوسط كيف ما واضح عندكم البنات في الصورة. درت معكم وحده، غنزيد معكم ان شاء الله نبين لكم الطريقه كيفاش كنحيدوا ديك النباتة تاع الشريحه، ومن بعد كنفتحوها من الوسط كنقلبوها. كيف ما سبقت قلت لكم البنات، راه الثاني راه غسلتوه مسحتو جيدا، لان كتكون فيه الخضره. ومن بعد قشرت حتى الثوم كيف ما واضح عندكم، كنديروا الثوم وسط الشريحه، وكنبقاو مستمرين بنفس الكيفيه حتى كنكملوا الشريحه ديالنا كامله. هاد المكونات غير 3 ديال المكونات البنات متوفرين عندنا في البيت، وهي راه وصفه فعاله وناجحه 100%. كيف ما سبقت قلت لكم انا كنشارك معكم غير الوصفات اللي مجرباها هذه بالتجربه البنات. كناخذوها 3 ايام في الاسبوع، راه ما كتبقاش فينا داك السعال، لان في هذه الفتره كيكون البرد بزاف، وملي كيضربنا البرد كيجينا داك السعال، كيبقى واحد الفتره. بهذه الوصفه البنات راه تيزول، ما تيبقاش. كيف ما كتعرفوا ان التين المجفف او الشريحه كيحتوي على الياف طبيعيه، وكيعمل على الوقايه من سرطان القيلول، كما انه كيعالج الامساك، وكيحتوي على الحديد والبوتاسيوم والكالسيوم والنحاس، كما انه كيحتوي على فيتامين A و B و C أو بي سي، وهي ذات قيمة غذائية كبيرة، مفيدة للجسم. كما أنك تعرفوا أن الثوم هو مضاد حيوي، وكيعالج السموم الموجودة في الذات، وكينظف المعدة من الطفيليات. كما أن الزيت، كما أنكم كتعرفوا أن الزيت العود أو الزيت البلدية اللي مفيدة للذات، وهو تيعالج السرطان، هو ضروري لتناوله، لأنه يؤمن الجسم من كل شيء، وكيعالج مشكل ديال المفاصل، وكيوجد فيه حمض الانوربيك الذي يعالج الكثير من الأمراض الموجودة في الذات، وكما أنه كيعالج السرطان. هاد المكونات البنات بثلاثة لما لها من فوائد كثيرة. راه الوصفة فعالة كيف ما سبقت قلت لكم، ومجربة وناجحة 100%. مدة 3 أيام كتبان لكم النتيجة. من بعد ما الكمية كامل درنا في الوسط ديال هاد الثوم، كناخدو واحد الإناء اللي إن شاء الله معاه نبخرها. خديت البرمة وغنديرها فيها إن شاء الله تتبخر، ومن بعد ما غتبخر غنوريكم الطريقة كيفاش درت ليها. كنتمنى البنات هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم، علاش لا، وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم. هي راه فعاله، والثوم والشريحه والزيت راه كيعالج الحساسيه او الضيقه، حساسيه او ما يعرف بالضيقه. و من بعد ما البنات كيف ما واضح عندكم، من بعد ما غنديروا هذا غنديروها فوق النار ان شاء الله نبخروها. من بعد ملي غتبخر البنات غنبين لكم الطريقه كيفاش ولات هاد الشريحه. من بعد ما تبخرت لنا البنات الشريحه كيف ما واضح عندكم في الصوره، الشكل النهائي اللي حصلنا عليه، كناخذوا واحد الاناء وناخذوا واحد الفرشات كيف ما واضح عندكم في الصوره، ندعكوها بديك الفرشات جيدا، ندلكوها مزيان حتى تندمج لنا ديك الثوم اللي في وسط الشريحه. ومن بعد البنات من بعد كتندمج لنا كنضيفوا عليها زيت بلديه او زيت العود، ما يعرف بزيت العود. وهاد الوصفه البنات راه فعاله جدا. هاد الوصفه البنات راه كنديروها حتى كنكونوا من بعد ما كنوجدوا الفراش ديالنا، عاش كناخذوا ناكلوها وكنمشيو مباشره للفراش ديالنا، باش كتعطينا النتيجه 100%، وكتكون نتيجه ناجحه. وبالنسبه لهاد الوصفه البنات راه كناخذوها مده 3 ايام، كناخذوا النهار الاول والثاني والثالث، كتبان لنا النتيجه ناجحه 100% وفي وقت وجيز. البنات من بعد ما دلكتها كيف ما واضح عندكم في الصورة،
كيف ما كنقول لكم دائما انا كنشارك معكم غير الوصفات اللي سهله ومجربه وناجحه 100%، لان انا كنت ضربني البرد، وكان يعني داك البرد شت فيه واحد الفتره، ولكن بهذه الوصفه الحمد لله والشكر لله يعني فعاله، يعني تاثيره ما دار لي والو، ولكن هذه الوصفه ما شاء الله يعني راه عالج في واحد الوقت وجيت تقريبا خديتها 2 مرات وعطاتني النتيجه الحمد لله. داك السعال مشى، اللهم لك الحمد. وكنديرو حتى للوليدات ديالي لانها وصفه يعني طبيعيه كيف ما سبقت ذكرت لكم. المكونات كلها كلها يعني كتحتوي على الياف، وكتحتوي على فيتامينات، وكتعالج الذات، وهي مكونات طبيعيه وصحيه. بعد ما كنخولنا الزيت نخلطو جيدا حتى يندمجنا الزيت مع الشريحه. من بعد راه غتوضح لكم الصوره، يعني داك الزيت ما يبقاش باين، يندمج جيدا مع الشريحه. وكنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم وعلى التعاليق الزوينين اللي بحالكم. وكنتمنى ملي تشاهدوا الوصفه ما تنسونيش من التعليق زوين يكون بحالكم. واللي باقي ما اشترك يشترك، مرحبا الف مرحبا. القناه قناتكم، وبفضلكم انا يعني الحمد لله القناه راه غادا. وكنتمنى الا عجبتكم الوصفه بارطاجوها مع الاصدقاء ديالكم، علاش لا، باش تعم الفائده بين الجميع. وهذه الوصفه كيف ما سبقت قلت لكم البنات راه ناجحه 100%. وكنتمنى يعني تجربوها، يعني هذا الوقت راه الحمد لله يعني كاع الناس الحمد لله اللهم لك الحمد مصابين بالزكام، وهذه الوصفه راه يعني كتعالج في وقت وجيز جدا. الوصفه البنات اللي حصلنا عليها كيف ما وضحتكم في الصوره. حتى المكونات يعني راه اقتصاديين ومتوفر عندنا في المنزل الحمد لله، يعني ماشي مكونات غاليين، يعني التين والزيت الحمد لله كاين مكونات 3 يعني ما غاليينش بزاف. كنتمنى كيف ما سبقت قلت لكم الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتبارطاجوها مع الاصدقاء ديالكم باش ان شاء الله الكل يستافد. نخليكم في حفظ الله ورعايته، الى وصفه جديده والى فيديو جديد. خليتكم في حفظ الله ورعايته، وما تنسونيش من تعاليق زوينين بحالكم. نخليكم في امان الله.